مو بركان، هذا فوار. التجربة الثانية تجربة الماء المتنقل. نجحت اسرع لان ترس مي. والله درجة أولى. وهسه راح نجربها بالمي اللي بملح. التجربة الثانية اللي هي الماء المتنقل. نحتاج ويا هلا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. مقطعنا لليوم يا اخوان تجارب ممكن نسويها بالمنزل. اختارينا اليوم خمس تجارب راح نجربها ونشوف هل راح تنجح او لا. ويلا نشوف التجربة الاولى. التجربة الأولى بركان الصودا، راح نحتاج بيها glass وخل وصودا. أول شيء نضيف الصودا بال glass، وراها نضيف خل. أعتقد لازم نكثر صودا، خلينا نجربها من جديد. هسه ضفنا شوي، كثرنا كمية الصودا وراح نضيف خل هم كمية يعني أكثر. بسم الله. ايه هسه رحمت. مو شي. مو نجاح، مو فشل. مو بركان، هذا فوار. طبعا راح نخلي تقييم ورا كل تجربة. تقييم التجربة الأولى يعني 5 6%، لأن مو مثل ما إنه بركان بركان وهذا، ف 5% 6. وهسه راح نتحول على التجربة الثانية. التجربة الثانية تجربة الماء المتنقل. نحتاج بهذه التجربة ثلاث قلاصات، اثنين بيهن مي وواحد فارغ. التجربة انه لازم نحول المي الموجود بهذه القلاصات على هذا ال glass الفارغ من خلال الكلينكس. فخلنا نشوف راح ترهم لو ما ترهم. المفروض اجيب لون الوان طعام، يعني نخلي المي ملون على مود يبين بالكلينكس، بس ما لقيت. طبعا زدنا كمية المي شوية على مود نشوف انه يمشي اسرع لو لا. شوف كم يمشي اسرع. نجحت التجربة. طبعا تجربة حلوة وسهلة. نقدر نقيمها 7 8، تاخذ 7 مرتاحة. كيف حتى نحطهم مرة واحدة؟ نوب واحدة لو اثنين؟ لا، واحدة. لسه واحدة يا اثنين نقط يعني نجحت. هي تنجح بس مو سريعة، أنا شايف لها مقاطع سريعة. نجحت اسرع لان ترس مي، يعني ترسنا القلاصات مي. التجربة الثالثة يا اخوان، عندنا هذا الچيس بمي لازم نزرفه بالقلم بدون ما يتكبل مي، وخلنا نجرب ونشوف. شوف. والله درجة أولى. تقييم لهذه التجربة 9 من 10. أحلى تجربة لحد الآن. خلينا نشوف التجارب الباقية. بس قبل لا نروح نشوف التجارب الباقية، بس حبيت أذكرك إذا ما اشتركت اشترك وحط like، خليك ويانا لنهاية المقطع لأن التجربة الأخيرة راح تكون أحلى تجربة بتجارب اليوم، ومشاهدة ممتعة. التجربة الرابعة يا إخوان تجربة البيضة. أول شيء راح نجربها بالمي العادي، وراح نجربها بالمي اللي بملح. هذا طبعا المي بملح وهذا المي عادي. غرقت. خلينا نشوف إذا المي اللي بملح راح تغرق لو لا. وهسه راح نجربها بالمي اللي بملح. طافت والله. طافت والله. التجربة نجحت. تجربة نعطيها تقييم 7 من 10. التجربة الخامسة والأخيرة هي تجربة البالون اللي ينفخ نفسه. نحتاج بطل مي فارغ خلى بيه خل، والبالون خلى بيه صودا. انقطعت. خلينا نشوف. الله. طبعا أحلى تجربة وأحسن تجربة، وأنطيها تقييم 10 من 10. أحلى تجربة والتجارب اليوم. وإذا عجبكم المقطع حطوا لنا like واشتراك، ووصلوا لنا هذا المقطع أكثر عدد من المشاهدات واللايكات على مود نستمر بالنشر. اكتبوا لنا بالتعليقات تجارب أخرى نقدر نجربها بالبيت. اصبر اصبر، ما بعد شفت شيء، القادم مذهل، القادم مذهل.